بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا، والذي سيكون بعنوان قاسم التوتر وقاسم التيار، ديفيزور دو تونسيون اي ديفيزور دو كورون. نبدأ قاسم التوتر. ماذا نقصد بقاسم التوتر؟ قاسم التوتر لازم يكون عندنا تركيب مقاومات على التسلسل يمر فيهما تيارا واحدا، لأن في المقاومات على التسلسل يمر فيهما تيارا واحدا. جيد. آه قلنا واش نقصدوا بقاسم التوتر. قاسم التوتر هو ان عندنا توتر كلي، هذا هو التوتر الكلي تاع الذره، لان الذره قلنا مكونه الى من مقاومتين. ينقسم الى توترات جزئيه. مثلا هنا عندنا مقاومتين راح يتقسم الى توترين جزئيين فقط. كون يعود عندنا ثلاثه ينقسم الى ثلاثه، عندنا اربعه ينقسم الى اربعه، وهكذا. نرجعوا للتركيب تاعنا. نبداو حنا بتركيب اللي فيه مقاومتين على التسلسل فقط. لهنا قلنا هذا التوتر ينقسم إلى توتر U1 و E2. U1 بين طرفي المقاومة R1، U2 بين طرفي المقاومة R2. جيد. دوكا نجيو نحسبوا U1 و U2. نحسبوهم دائما راح يكونوا بدلالة المقاومة والتوتر فقط، يعني ما يدخلش فيهما التيار. جيد. وش يساوي U1؟ يساوي المقاومة المقابلة. المقاومة المقابلة وش هي R1 على مجموع المقاومتين R1 بلس R2 في التوتر الكلي وفي E. جيد. نجيو نحسبوا E2، نفس العملية. المقاومة المقابلة هي لنا R2، يعني المقابلة ل U2 هي R2 على مجموع المقاومتين على R1 بلس R2 في التوتر الكلي. هو E. جيد. شتو المعادلتين هذا وهذا؟ دركا واش نحوسو نبرهنوا كيف حتى جات بهذه الصيغة، أو كيفاش جات في هذه المعادلة. جيد. دائما راح نستعملوا قانون أوم وقوانين كيرشوف فقط. نرجع للتركيب تاعنا. التركيب تاعنا قلنا مقاومتين على التسلسل R1 و R2. حسب قانون أوم، التوتر بين طرفي مقاومة يساوي المقاومة في التيار المار فيها. ها، U1 يساوي لي المقاومة هي R1 في التيار اللي فيها، سميتها معادلة واحد. نزيد نرجعوا لهذه. U2 واش يساوي لي؟ يساوي لي المقاومة المقابلة في التيار، وسميتها E2. هذا قانون أوم. جيد. دونك نديروا قانون كيرشوف. قانون كيرشوف شو يقول؟ يقول مجموع التوترات في حلقة، هذه الحلقة، يساوي صفر. يعني U يساوي لي U ناقص U1 ناقص U2 يساوي صفر. يعني E واش يساوي لي؟ يساوي لي U1 بلس U2. جيد. هذا حسب قانون كيرشوف للحلقات. درك نعوضوا الاو يبقى هو او، هذه المعادله فقط نعوض U1 ها هو R1 في E، ها E في R1، و E2 ب R1 في E، ها E في R2. جيد. هذه سميت لهنا شو معايا؟ لهنا واش عندي؟ انا عندي لهنا اي وعندي لهنا اي، خرجت اي كعامل مشترك، بقات لي هنا R1 زائد R2. ها R1 زائد 2. هذه امر يعني هذا امر حسابي سهل. جيد. درك واش نحوسوا نحوسوا على اي. اي واش يساوي؟ يساوي او على R1 بلس R2. حتى هذا يعني عمليه بسيطه، معادله من الدرجه الاولى. ها نحوس المجهول فيه هو اي. ها اي يساوي الطرف الثاني على الطرف اللي قدام المجهول. ها. جيد. سميتها المعادلة ثلاثة. جيد. نعوض هذه المعادلة الثلاثة هذه، يعني المعادلة الثالثة نعوضها هنا ونعوضها هنا. واش معنى نعوضها؟ يعني اي نحيو اي، ها عندي اي نعوضها ب على ار بلس ار 2. لهنا عندي اي نحيها ونعوضها ب على على ار بلس ار 2. جيد. نروحوا دوكا نعوضها. ها عندي ها هي U1. واش يساوي لي؟ يساوي لي R1. ها هي R1 خليتها. دوكا اي، ها اي هذه نحيوها ونعوضوها بالقيمه تاعها. ها عوضتها ب على R1 بلس R2. جيد. وخرجنا التوتر الجزئي تاع بين طرفي المقاومه R1. جيد. دوكا نروحوا وين؟ نروحوا نحسبوا نخرجوا القيمه تاع U2. ها U2 واش يساوي لي؟ R2. ها هي R2 في اي. ها اي قلنا نعوضوها بهذه. ها على R1 بلس R2. هكذا برهنا على كيف نخرج التوترين الجزئيين. يعني واش معناها؟ معناها اخي واش قلنا قبيل؟ قلنا هذا واش يساوي توتر جزئي، المقاومه المقابله على مجموع المقاومتين في التوتر الكلي. ها المقاومه المقابله في التوتر الكلي على R1 بلس R2. ها وهكذا كيف هذه المقاومه المقابله على مجموع المقاومات في E. جيد. دوك نروحوا لقاسم التيار. قاسم التيار واش معناها؟ معناها شوف قبيل قلنا واش هي؟ قلنا عندنا توتر جزئي وتقسم الى
التوترين جزئيين، لان عندنا مقاومتين. كون يعود عندنا ثلاثه ولا اكثر كنا يجي اكبر من ثلاثه. كذلك هنا عندنا التيار ينقسم الى تياران جزئيين، لان عندي مقاومه ار1 وار2 على التفرع. هنا تسمى قاسم التيار يكون مقاومات على التفرع، قاسم التوتر يكون مقاومات على التسلسل. جيد. يعني لهنا عندنا تيار كليا هو اي ينقسم الى تيارا جزئيا هو اي1 و اي2. اي1 هو الذي يمر في المقاومه ار1 و اي2 هو الذي يمر في المقاومه ار2. جيد. بالاضافه الى ان تغذيه الذره يكون بالتوتر او. دوكا نروحوا نحسبوا دوكا هذا كيف نحسبوه. التيار الجزئي هذا دائما راح يكون بدلاله المقاومات والتيار الكلي فقط. يعني كما نجيو نحسبوا هذا ما يكونش فيه داخل فيه التوترات. جيد. لهذا سميناه قاسم التيار. يعني التيار تاعنا ينقسم الى قسمين او ثلاث تيارات. جيد. دركا اي هذا واش يساوي؟ اي هذا واش يساوي؟ المقاومه المقابله هذه، المقاومه مش اللي يمر فيها، المقاومه المقابله هي R2 على مجموع المقاومات في التيار الكلي. R2 هي المقاومه المقابله على مجموع المقاومات في التيار الكلي. مثل اي2 واش يساوي؟ يساوي لي المقاومه المقابله هي R1 على مجموع المقاومتين R1 بلس R2 في التيار الكلي هو اي. جيد. درك هاد المعادلات هذه دركا حنا واش نقوموا نبرهنوها كيفاه حتى جات هكذا باه نعرفوها كيفاه على نقولوا المقاومه المقابله على مجموع المقاومات في التيار الكلي. جيد. نرجعوا دائما للتركيب تاعنا. واش عندنا التركيب تاعنا؟ واش عندنا مقاومتين على تفرع R1 و R2. الR1 يعدي فيها I1، R2 يعدي فيها I2. تيارا كليا هو I وتوترا كليا هو E. جيد. نبداو لهنا اي واش هي هذه معادله تاع كيرشوف. من جبناها؟ من معادله كيرشوف للعقد. عندي عقده، هاي العقده اي الداخله تساوي الخارجه. الداخله شكون هي؟ هي اي. الخارجه هي ار اي ا بلس اي 2. جيد. سميناها المعادله واحد. المعادله اثنين من نجيبوها من لامايل هذه، يعني من الحلقه هذه. الحلقه هذه واش هي؟ خيرناها الاتجاه الموجب يو 1 معها في الاتجاه درنا يو 1 بلس بالبلس. هذا هي هابطه وهو طالع، يعني معاكس للاتجاه الحلقه، يعني نديروه بالناقص يساوي صفر. جيد. نهزو هذا نحطوه من هنا يعود لي يو 1 يساوي لي يو 2، يعني معادله نهزو فقط واحده منهم ونحطها من هنا. هذه كانت بالناقص تعود بالزايد، هاي عاد بالزايد. جيد. نعوضوها بقوانين. مثلا يو 1 حسب قانون اوم واش يساوي لي ار 2 في اي 2. يو 1 واش يساوي لي ار 1 في اي 1. جيد. دركا نحوسوا على هذه. مثلا واش يساوي لي اي 1؟ اي 1 واش يساوي لي؟ يساوي لي هذا على هذه. يساوي لي ار 2 على ار 1 في اي 2. جيد. سميتها 2. نحكم نعوض هذه 2. هذه اللي لقيتها هذه اي 1 بداله اي 2 نعوضها هنا في المعادله تاع كيرشوف الاولى. واش مثلا هنا اي واش يساوي لي؟ هاي اي يساوي اي 1. اي 1 نحيو اي 1 ونعوضوها ب ار2 على ار1 اي 2. يعني نحي هذه ونعوضها بهذه. ار2 على ار1 اي 2 زائد اي 2. زائد اي 2. يعني نرجعوا للمعادله تاعنا. جيد. واش نديروا هنايا حكمنا خرجنا اي 2 عامل مشترك. بقات لي هنا ار2 على ار1 زائد 1. بويسك عندي غير لهنا اي 1 كما نجبدوها يبقى لي الواحد. جيد. نحكموا نوحدوا المقامات. هنا وحدنا المقامات. المقام المشترك هو ار1 لهنا نضربوها في الار 1، يعني واش يخرج لي ار2 زائد ار1 على ار1 في اي. جيد. لهنا واش نحوسوا حنا؟ نحوسوا على التوتر الجزئي. التوتر الجزئي لهنا واش يساوي لي هذا هو في المقلوب تاع هذا. المقلوب تاعها هو ار1 على ار1 بلس ار2. جيد. يعني هذه عمليه بسيطه فقط. قمنا درنا هذا على هذا، يعني في المقلوب تاعو. يعني كما نقولوا هذا على هذا، يعني هذا في المقلوب تاع هذا. جيد. بنفس الطريقه نحوسوا على التيار الجزئي اللي هنا. دائما واش قلنا؟ قانون كيرشوف هو اي يساوي اي 1 بلس اي 2. جيد. لا مايل هذه يو 1 ناقص يو 2. نكمل. هذا يساوي هذا، هزينا حطينا من هنا. جيد. عوضناه بقوانين اوم. قانون اوم يو 1 يساوي لي ار 1 في اي 1، يو 2 يساوي لي ار 2 في اي 2.
اي 2 لهنا فقط نخرجوا اي 2، ما نخرجوش اي 1. قبيل خرجنا اي 1 بدلاله اي 2، لهنا نخرجوا اي 2 بدلاله اي 1. واش يساوي لي؟ يساوي لي ها اي 2 واش يساوي؟ يساوي الطرف هذا على المقاومه ار 2. ها الطرف هذا هو ار 1 في اي 1 على الطرف الثاني هو اي 2. نحكم هذا نعوضو هنا. واش نعوضو يعني وين نلقى ار 1 لا وين نلقى ار 2، هاي ار 2 نعوضو بالقيمه هذه. زايد واش يخرج لي؟ يخرج لي اي هاو اي يساوي اي 1 هاو اي 1 خليتها. اي 2 فقط عوضته بار 1 على ار 2 هي هذه، عوضته يعني بالقيمه هذه في اي 1. نخرجوا كعامل مشترك. واش نخرجوا لهنا؟ اي 1 ها عندي اي 1 هنا واي 1 هنا. كيما نهز هذا ونخرجوا كعامل مشترك يبقى لي واحد. ها بقى لي واحد. لهنا واش يبقى لي؟ يبقى لي كيما نجبد هذا يبقى لي ار 1 على ار 2. ها المقاومه لهنا نقوم بتوحيد المقامات. هو ار 2 هو المقام المشترك. هنا نضرب هذا في هذا يخرج لي ار 1 زائد ار 2. جيد. كل في اي 1 ها يعني هذا فقط نوحد المقامات. لهنا واش ندير؟ راح نحوس على التيار الجزئي. التيار الجزئي وين هو؟ هو هذا. واش يساوي؟ يساوي لي هذا على هذا، والله يساوي لي هذا في المقلوب تاع هذا. ها ومنه نخرجوا التيار الجزئي اي 1. التيار الجزئي واش قلنا قبيل؟ المقاومه المقابله على مجموع المقاومات في التيار الكلي. ها التيار اي 1 يساوي المقاومه المقابله هي اي 2 على مجموع التيار على مجموع المقاومات ار 1 زائد ار 2 في اي. ومنه نكون قد برهنا كيفاه نحسب التيارات الجزئيه في قاسم التيار. نشكركم على متابعتنا، ونتمنى أن الفيديو قد أعجبكم، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.